قبل لا جتف وأسبل، قبل لا جتف وأسبل، أريد أسأل ليش اللي يخنق أحلامي ويبوق عيوني ما يخجل إذا صلى؟ وعرف بنيه هالقد ما تحب وتخاف من طار الشمس تجفل قبل لا يصير عورة الصوت. أريد أم الشهيد بكيفها تهلهل قبل لا أجلد الزاني أقل أعشق وفهمه. أفهم الله اللي يحب الناس ما يختل، أفهم الله اللي يحب الناس ما يختل. قبل لا أعمم أطفالي أعمم قلبي المفرع، وقبل لا أحجب بنيتي أفهمها الشعر مو عيب، لكن عيب من ينظفر بيد إنسان ما يحبه، من ينظفر بيد إنسان ما يحبه. وقبل لا أصوم أشبع من طوار أمي، مو صايم وانام وهي جو الشمس علاقة مخضر. وقبل لا أقتل المرتد أفكر ليش عاف الله، أشبعن خبز وهدوم واحترمه قبل لا ينقطع شفه حلال، حلال البوق للجايع. إذا راد المريض ينام عيب يأذن الجامع، زحمة الطفل يجفل من اسم الله، زحمة الطفل يجفل، زحمة الطفل يجفل من اسم الله. قبل لا أصلي وأتوضأ أعبر شاي بالشارع، كون الدين ينطل كل ضرير عيون ما يسوي بشر ضايع. أدور نص جديد ودين ما بي أي حرف جارح، أدور والقى وجه الله هلال بدمعة النازح، ألقى الشيخ بالع للفل السارح. أدور دين يبقى وياي مو رايح، أدور عن نبي يفهمني الله وياي مو ضدي، يفهمني الله وياي مو ضدي، ويعلمني أشيل الكافر الطايح ما ذبحه لأن ما مقتنع بيه. أريد أبني وطن للناس قبل لا أبني بيت الله، قبل لا أبني بيت الله، قبل لا أبني بيت الله. ما ألتزم بالأحكام إذا خلتني ضد الناس، ما أحترم نص أي دين شرع موت بني آدم، أهمل كل حديث يقول اجبر واد متحبك، والكافر أشوف إنسان ما يهمني يشوف الدين من يا باب، ما يهمني يصلي شلون ولا سئل رسولك وين، بين وبين كل إنسان دم وطين، بين وبين كل شجرة علاقة تين. أحب الناس كل الناس وأحضن كل جرح ما يدري أصلا منين، أسير سالفة نسوان ومدد كحل جوا العين. ما أحتقر أي إنسان وما أكره شخص ما دام الله مشرع البيبان، ما دام الشمس تتغطى بالبستان، حتى الشجر عشرة وياه من يبرد أفصل الورق قمصان، أفصل الورق قمصان. استوديو ألحان للإنتاج والتوزيع الفني، بغداد، شارع فلسطين، هاتف 077 08 03 04 16. في الهندسة الصوتية والتوزيع الفني قصي سعدون وأسامة الماجدي. استوديو ألحان.